السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا ال Power MC وبدينا في ال orienté objet. واول حاجة غادي نشوفوا اللي هي ال use case diagramme d'utilisation. غادي نمشي fichier nouveau modèle، هنا l'orienté objet. كيف ما شفنا، l'orienté objet فيه diagramme de classe، diagramme d'objet، diagramme séquence et cetera. اول حاجة حنا قلنا ال use case اللي هو diagramme de cas d'utilisation. وهنا كتعزل ال langage اللي بغيتي تخدم بها، مثلا VB الى اخره. ندير OK. كيف ما شفنا، هذا هو ال plan اللي كنخدم فيه، وهذه عندي ال palette اللي فيها les outils اللي كنخدم بهم حتى هما. عندي les outils اللي كنخدم بهم بحال l'acteur اللي كيكون هو ال client وال technicien الى اخره. وعندنا هنا اللي مهمة هي ال cas d'utilisation و lien d'association او لا l'association اللي كتجمع ليا ما بين l'acteur وال cas d'utilisation. بحال مثلا l'acteur غيكون مثلا هو ال client، وال cas d'utilisation غادي ندير double clic وكنكتب فيها هذيك الحاجة اللي كيدير هذاك ال client، مثلا كي retirer l'argent بحال هكا. حنا دابا غير كنشوفو غير les outils. من بعد غادي نشوفو في الفيديو الثاني غادي نشوفو des exemples ديال ال use case. وعندنا عاوتاني ال frontière système، ضروري كيكون هاد ال cas d'utilisation كيكون في واحد ال rectangle بحال هكا باش تبان الخدمه. وهنايا الفوق كنديرو texte اللي هو هذا titre. كيف قلنا هذا كيتسمى l'acteur، وهنا هذا l'association، هاد ال lien هذا l'association، وهذه ال cas d'utilisation. هنا كنديرو ال titre ديال داك ال use case، وهنا frontière ديال ال système. وان شاء الله الرحمن الرحيم نتمنى تستافدوا. في الفيديو اللي من وراء هذا غادي يكون على فيه des exemples ديال ال use case. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.